هنتكلم النهاردة عن أغرب البحيرات الموجودة على مستوى العالم. البحيرة القاتلة اللي بيقرب منها أي حد بتموته. مش بتموته بس، لأ، دي بتموته وبتحجره، بيتحول لتمثال حجري. لو عايزين تعرفوا ايه الحكاية كملوا الفيديو للنهاية، متنسوش اللايك والشير وتشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوني. البحيرة القاتلة، البحيرة دي موجودة بالقرب من الحدود من بحيرة كينيا. البحيرة دي اسمها بحيرة النطرون. البحيرة دي المية الموجودة فيها مالحة جدا، واتسمت باسم النطرون بسبب كمية النطرون الموجودة فيها. النطرون اللي هو بيكون ناتج من الرماد البركاني اللي بيطلع من ثوران البركان. فالبحيرة دي بتحتوي على كمية كبيرة من النطرون الخارج من البراكين. وكمان في عدد كبير من العلماء والباحثين بيقول ان المصريين كانوا بيستخدموا النطرون في التحنيط، عمليات التحنيط، لانها زي ما احنا قلنا بتحول اي حاجة لحجر. وكانوا بيجيبوا مادة النطرون من الرماد البركاني اللي بيبقى موجود في بحيرة النطرون تحديدا، لان هم ما عندهمش، مفيش في مصر براكين. بالعكس، هم بيروحوا بقى المنطقة بتاعت بحيرة النطرون بيجيبوا النطرون منها. هي بتتراوح درجة الحموضة الموجودة في التربة من 9 ل 10.5، وكمان درجة حرارتها ذات نفسها 60 درجة مئوية. مفيش حد بيستحمل الدرجة دي. قدر واحد من المصورين ان هو يروح عند البحيرة ويبدأ ان هو ياخد لها لقطات، او زي ما احنا بنقول مجموعة من الصور، لكنه اتصدم بالحاجات اللي هو شافها هناك. شاف كائنات أو حيوانات موجودة واقفة على البحيرة دي، لكنها تمثال حجري. تمثال حجري، لو خبطت عليه هو حجر، مش حيوان، هو بقى حجر. هو شكله بس حجر. واحنا هنحط لكم الصور عشان تشوفوها. واتضح ان اي كائن حي او اي حيوان او ايا كان، طائر، حيوان، انسان، بيقف على البحيرة دي بيتحول تماما لحجر بسبب وجود مادة النيوترون اللي فيها. عشان كده العلماء والباحثين بيقولوا ان المصريين استخدموا مادة النيوترون في عمليات التحنيط، لانها بتحجر الكائن، بتحجر ايا كان الكائن او الانسان. ولما بدأ يسأل المصور البريطاني عن ازاي الكائنات دي اتحولت لحجر، كان بسبب ان الكائنات دي حاولت تشرب من ميتها او بتوقف عليها. لو الحيوان او الطائر شرب منها بيتسمم وقتيا، وبعد عملية التسمم بيحصل له ان هو بيتحجر في المكان اللي هو واقف فيه. لو الحيوان مش على المية دي بيتجمد وهو واقف فوقها. وان البحيرة دي عبارة عن بحيرة مالحة قاتلة، بتحتوي على نسبة كبيرة من مية الصودا والملح اللي بيتسبب في تحويل الحيوانات لأحجار. فلو شرب منها أي كائن حي بيتسمم وقتيا وبيتحجر مكانه. دي كانت البحيرة القاتلة أو بحيرة النطرون. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير وتشتركوا في القناة لأول مرة تشوفوني، وتشوفوا الفيديوهات اللي فاتت والفيديوهات الجاية إن شاء الله.